يلا بعد العم، هاي العشوائي ما يلعبوا، ما ادري فيهم النفسيات العشوائي، تدري عميد؟ اي والله. هاي شوف هذا بكت الله، ماجد الشهري. ماجد الشهري. ماجد الشهري. من سوريا، وانت؟ على راسي والله، ما شاء الله. انا من العراق. تشرفنا. حياة قلبي. وين ساكنة هلا؟ ساكنة بدبي. كان ما ليش شنو دبي؟ شنو فيلمكم بدبي؟ شو وضع هناك؟ شو ممكن توديني بدبي يمك؟ اريد اجي معاكم بدبي. شنو وضع دبي؟ اريد اشوف شنو الشعور بدبي، يعني عايشين. انا من ودوني وياكم. شوفي بدبي، شوف دبي، شوفي يعني اكو كبار. يعني الان انا عايش يعني بهولندا، بالعراق. وين يعني عايش؟ شو بعرفني؟ ما خطيبتك انا، شو بعرفني؟ لا مو انت خطيبتي، تعرفين انت مو تقولين شيء. بتول قلبك يعني ممكن تكون عايش وين ما كان مثلا. لا مو اريد اروح دبي، يعني ممكن شويه اريد اشوف اجواء دبي، شنو بيت دبي؟ ممكن تقولي لي حتى بلكت اريد اشتري بيت بدبي؟ دبي دار الحي، فيها كل شيء. يعني مثل ايش يعني فيها؟ ممكن تقولي لي؟ يعني مثل ايش كل شيء يعني؟ حلو. شنو هذا بيه؟ حلو والله، عمي دبي صدق والله حلو. وين قاعدة؟ انت ولد لو بنت؟ ما اعرف شو اسمك. انا ولد. ها ولد. انت بنت ولا ولد؟ والله انا ما اعرف، خليني اشوف وقفي. انت بهالشعرات ما عرفتك ولا تيتا، ما عرفتك، انت ختيار ولا شاب ولا والله ما اعرف، خليني اشوف وقفي شو ولد لو بنت ثاني. لا مبين ولد اني والله ولد. شوف انا طالعه معك قبل كنت اهضم. حلو كثير مهضومه. او شام جاي تقولي سالم كنت بيت شكي. بس تشبهين انت، تشبهين هيفاء وهبي اذا تجين بالواقع، اذا واحد يشوف على شكلك يعني يظل يشوف على وجهك تشبهين هيفاء وهبي، بس 20 frame. شو يعني؟ يعني تشبهين هيفاء وهبي، هذه المطربه المشهوره. حلو. حلوه؟ يعني يا ريت. يا ريت. طبعا. يعني انت يعني تسوي نفسك على اساس تسوي نفسك مثل هيفاء وهبي. ابو الصباح. كيف؟ يا ريت، بس انت مين عم تحاول تشبه؟ أنا أشبه؟ أنت حاول تشبه حالك قبل من شهر، من شهرين. أنا أشبه، عندي قرد هنا موجود. يمكن لا ما كنت قرد، بالعكس كنت كتلة طيبة وهضامة. يا عمري. أنا طالعة معك قبل وصراحة أنا كثير انبسطت. احنا نحب نمزح معك والله، إذا ما تحبين نمزح حلو المزح. ايه بس في مزح عن مزح. إذا ما تحبين مزح okay، إذا ما تحبين. وعلى فكرة أنا بس بدي أقول لك شيء، أنا الشعب العراقي له عندي حصة كبيرة بقلبي. حبيبة قلبي والله. ما كثير تتظارف. كثير مهضومة حياتي والله. أنا نحبك، لازم نمزح معاكي ولازم نهزر معاكي. هواية مزحت اليوم. كيف ليه؟ لا شلون عاد ايش أقول لك؟ لا شنو نحكي؟ يلا قولي لي شو أحكي وياك؟ أنا هسه قاعد بصفك، شو أحكي لك؟ على شنو تحكيني؟ يلا تحكي لي فد موقف أنت عايشة وياه يعني. ها؟ احكي لي فد موقف اللي صاير فيكي. تكلم يعني شوي. يعني بس انا اشوف على وجهك، انت تشوفين على وجهي، شفته من عندك. نفسية هيفاء وهبي، انت اليوم نفسية والله العظيم. هيفاء وهبي اشوفها بالملاهي ترقص واقفة، تجي انت نفسية، انت ليش مو مثلك، طبيعتك مو حلوة كثير. حبيبتي نحبك موت، انا ضفتك معايا، بعدين نلعب ورايا، okay؟ بعدين نلعب معاكي، okay حبيبتي؟ لان الشحن ما بقى عندي. زين يا حبيبتي، يلا الله وياك حبيبتي. هيفاء وهبي 20 frame، شو تطلعي؟